أيها الإخوة والأخوات، أيها السادة والسيدات، إن اللغة العربية من أهم لغات العالم، لا حاجة إلى الحديث عن فضلها ومكانتها، إلا أن فخرها وعظمتها ومكانتها وسموها وعلوها ينحصر إذا كان يحصر في شيء فإنها نزول الكتاب الإلهي الخالد الأخير في هذه اللغة العربية. إن اللغة العربية وعاء القرآن الكريم. تعلم اللغة العربية، دراسة اللغة العربية، تعليم اللغة العربية، الاهتمام باللغة العربية بنية الدين وبنية المهارة في الإسلام من أهم وأعظم العبادات. قال عدد من العلماء السلف: إن تعلم اللغة العربية واجب على العلماء ليتمهروا في الدين وليتعلموا الإسلام، فإن فهم القرآن الكريم وفهم السنة النبوية الشريفة لا يتمان إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب من أصول الشريعة الإسلامية. أيها الإخوة، إن تعلم اللغة العربية أساساً ومبدأً، والمهارة في اللغة العربية كلها تنحصر على جهودكم وإخلاصكم لتعلم اللغة العربية. إذا كنتم تهتمون باللغة العربية من الصفوف الدراسية الثانوية الأولى، أنا أتأكد وأؤكد أنكم تتمهرون في هذه اللغة إذا كنتم درستم دراسة فاحصة عميقة من كليتنا، كلية حراء. كلية حراء تهتم باللغة العربية وتهتم بالدراسات الإسلامية وتهتم بالسيرة النبوية وتهتم بكل المجالات الإنسانية الشعبية الهندية، فإننا نريد أن نكون جيلاً جامعاً شاملاً لكل مكونات الحياة، مؤثرين على الشعب الهندي، ممثلين للإسلام في العالم الإنساني، يقومون بالواجب وبالدور الملموس المنشود المطلوب من هذا الجيل في المجتمعات المسلمة وغير المسلمة في البلدان كلها.